Hello my dear students and welcome to my video. النهاردة هنتكلم عن the nervous system part 2. وقبل ما نبدأ في الليسن بتاع النهاردة عايزة أقول لكم إنكم لازم تتفرجوا على الفيديو بتاع the nervous system part 1، الفيديو اللي قبل ده على طول، لأن الكلام اللي احنا هنتكلم عنه النهاردة مترتب على الكلام اللي قلناه في part 1 في الفيديو اللي قبل ده. يلا بينا نبدأ ونعمل مراجعة سريعة على الحاجات اللي احنا سمعناها في الفيديو اللي فات. How does the nervous system work؟ إن nervous system زي ما قلنا sensory receptors الموجودة في sensory organ بتستقبل the information from the surrounding environment وبتسند specific signals عن طريق messages أو electric impulses بتروح through the nerves للبرين وبيعمل لها processing. بعد كده يبدأ يبعت المسجز دي برضو through the nerves to the body to react أو علشان determine the type of food أو image أو أي حاجة أنا شفتها أو شميت ريحتها. تمام. طيب هنتكلم دلوقتي بقى عن rodent، يعني نوع من أنواع القوارض اسمه the jumping jerboa. jumping jerboa من اسمه إنه بيعمل jumping. الجامبينج جيربوا ده هو الإيجيبشن جيربوا، يعني جيربوا المصري. هو عبارة عن desert rodent. يعني إيه desert rodent؟ يعني بيعيش في الصحراء. خلاص، بيعيش في الإيه؟ بيعيش في الصحراء، نوع من أنواع القوارض زي الفار كده، بيعيش في الإيه؟ في الصحراء. It searches for food at night. بيدور عن الأكل بتاعه بالليل، بيطلع بالليل. خلاص. طيب إيه الأدابتيشنز بتاعته علشان يقدر يعيش في الانفايرمنت اللي حواليه؟ هنتكلم عن 3 حاجات. هنتكلم عن الايرز بتاعته، هنتكلم عن الليجز بتاعته، وهنتكلم عن الفيت والتوز. اول حاجه هنتكلم عنها الايرز بتاعته. هو عنده large ears، ودانه كبيره، وكمان مش بس كبيره، كمان sensitive يعني حساسه للاصوات. so it can detect the quiet snake. السنيك اللي هو التعبان بيبقى جاي عايز ياكل الجربوع، فهو بيقدر يحس بصوتها حتى لو كان صوتها واطي جدا بسبب الايه؟ بسبب اللارج and sensitive ears اللي موجوده في الجربوع. طيب اللارج والsensitive ears اللي موجوده في الجربوع دي نوع من انواع انهي adaptation؟ structural ولا behavioral؟ برافو عليكم، طبعا the structural adaptation حاجه موجوده في شكل جسم. طيب قلنا تاني حاجه هنتكلم عنها بعد الايرز هي المين؟ الليجز بتاعته. شايفين الليجز بتاعته عامله ازاي؟ طويله وعامله يعني ايه لورا كده. احنا عندنا العكس، يعني ركبتنا لما بنتنيها بتتني لقدام، هو بتتني لورا ولونج. طيب اللونج ليجز دي بتفيده في ايه؟ بتفيده بان بتخليه يقدر ينط المسافات بعيده. The jerboa has long hind legs. hind يعني خلفيه، اوكي، legs وطويله that enable it to jump for a long distance. ينط نطه عالية وطويلة بحيث يقدر يهرب بسرعة من السنيك. طيب اللونج هايند ليجز دي نوع من أنواع الأدابتيشن والستركتشرال ولا behavioral؟ طبعا structural adaptation. بعد كده هنخش للفيت بتاعة الجربو والتوز، يعني الصوابع بتاعة رجليه، بتبقى فيها hair، بيبقى فيها شعر. ليه مهم الهير ده؟ علشان it helps it to grip the sand when it hops and jumps. إنه يمسك grip يعني يمسك الساند برجله when it hops and jumps. طب وإيه الفايدة إنه يمسك الساند لما بينط؟ علشان ما يتزحلقش. يعني إحنا مثلا لما بنمشي في الرملة بنلاقي الرملة دي بتخلينا إيه؟ نغرز كده برجلينا جوه الرملة، ولما بنغرز كده برجلينا رجلينا بتتزحلق، صح؟ ومش عارفين نمشي بسرعة، بنمشي ببطء لأن الرملة دي معطلانا، بنغرس فيها وتزحلق رجلينا كده، بتخليها تغرس جوه الإيه؟ الرملة. لا، رجلينا بقى الإيجيبشن جربوع بيبقى فيها هير، شعر كده، بيخليها تقدر تمسك الإيه؟ تمسك الرملة وهي بتنط بحيث ما تتزحلقش وتغرس فيها. أوكي؟ طيب الهير اللي موجود في الفيت والتوز بتاعت الإيجيبشن جربوع ده نوع من أنواع أنهي adaptation؟ structural ولا behavioral؟ برضه structural adaptation، حاجة في تكوين شكل جسم الجربو. خلاص. طيب بعد ما قلنا ال3 structural adaptations الموجودين في الجربوة، هنعرف adaptation رابع بقى بيعمله الجربوة، ألا وهو إيه؟ إن هو بيهوب. هوب يعني بينط in zigzag patterns. zigzag pattern يعني إيه؟ يعني هو مش بينط في straight pattern، مش مستقيم، لا، ممكن ينط مثلا يجي يمين شمال يمين شمال، ممكن مثلا ينط يمين يمين شمال يمين شمال شمال يمين. ليه بقى بيعمل كده؟ علشان يهرب
من الايه، من اي predator عايز يجي ياكله. خلاص، بحيث انه يدوخه كده، ان هو يفضل ماشي وراه فاكر نفسه مثلا سنيك هيمشي في خط مستقيم، يلاقيه شويه بيجي يمين وشمال ويمين وشمال، يقدر يزوغ ويهرب منه، لان السنيك احتار ما بقاش عارف يمشي وراه، يمشي وراه يمين ولا شمال ولا يروح فين بالظبط. ف it hops in zigzag patterns so it can escape quickly، كمان بيسكيب بسرعة جدا from danger. طيب الهوبينج بتاعه in zigzag pattern ده يعتبر structural adaptation ولا behavior؟ لا، دي حاجة هو بيعملها فتعتبر behavioral adaptation. يبقى احنا عرفنا ان الإيجيبشن جيربوا is a desert rodent، بيعيش في الصحراء، ونوع من انواع القوارض اللي هي الايه rodents يعني. بيكون عنده small body، جسمه صغير زي ما انتم شايفين كده، بس عنده large ears مخليه عنده strong sense of hearing، وكمان عنده long hind legs بتخليه jump for long distances، وعنده feet and toes that have hair that help it to grip the sand، وبينط in ايه zigzag patterns. طيب تعالوا نشوف الفيديو ده، هوريكم بقى ازاي الايجيبشن جيربوا بيهرب من السنيك. بصوا، بينط اهو، شايفينه اهو، اهو هو ده الجيربوا. طيب بينط، بصوا النطة بتاعته عالية ازاي، اوب، شايفين عالية جدا اه اهو، علشان يقدر يهرب بسرعة بسبب اللونج هايد ليجز. خلاص، كمان بصوا بيمشي in zigzag pattern، مش ماشي في straight pattern، شوية يجي يمين شوية يجي شمال، شوية يمين شوية شمال. قدر انه يهرب، لو كان في تعبان ماشي وراه هيقدر يهرب منه، لانه فجأة بعد ما كان هنا نط بقى هناك، صح ولا لا؟ والسنيك كان ماشي في طريقه كده، مش هيلحق يجري ويشوف هو حود راح فين عشان يلحقه، صح ولا لا؟ تمام. طيب how does the nervous system work when the jerboa listen to the sound of snake؟ يلا بينا نفتكر الدايجرام اللي اتكلمنا عنه في الفيديو اللي فات، ازاي nervous system بتاع الجيربو هيشتغل بقى لما يسمع صوت السنيك بودانه اللي فيها excellent hearing دي او strong sense of hearing. هنقول برضو ان the sensory receptors اللي found في ears بتاعة الجربوة هترسيف information أو surrounding information. ومين هنا surrounding information اللي موجودة في surrounding environment؟ هي sound of the snake، صوت التعبان هو سمعوا بالsensory receptors الموجودة in the ears of the gerbil. بعد ما عملت receiving information هتبعتها كمان، يعني بتreceive وتsend the specific signals أو messages in the form of electric impulses. لمين؟ هتبعتها للbrain through the nerves. through the nerves يبقى هي بعتتها، بعتت الانفورميشن دي to the brain. خلاص، through مين؟ through the nerves. بعد ما بعتتها للbrain، البرين بي receive the information، مش بس بي receive the information، لازم قبل ما يعمل لها sending تاني للبودي يعمل لها processing أو translation. بعد ما عمل لها processing أو translation بدأ يبعت المسج اللي حصل لها خلاص processing، بقت اسمها processed message. بيبعتها through the nerves، بيبعتها لمين؟ بيبعتها to the jerboa's feet، بيبعت المسج دي للفيت، شايفين عشان ايه؟ ينط، شايفين بدأ ياخد وضع الايه؟ النط اهو. alerts the jerboa's feet to move، عشان يخلي الجربوة تستعد ان رجلها تبدأ ايه؟ تستعد ان هي تخليها تنط وتهرب من الايه؟ تهرب من السنيك. خلاص، تعالوا نشوفها بقى بالكتابة كده بالبوينتس، الفور بوينتس اللي احنا كنا متفقين عليهم، ان how the nervous system and the structural adaptations in the jerboa's body work together. ازاي nervous system مع الادابتيشنز الموجودة في جسمه structural اللي هي عبارة عن ears بتاعته large ears long hind legs، ازاي دول بيشتغلوا مع nervous system بتاع الجربوع علشان انه avoid danger when a snake comes close to it to hunt it. ان سنيك جاي علشان عايز تفترسه. ازاي اجزاء جسمه او البودي بارتس تشتغل مع nervous system عشان يهرب؟ ها، قلنا اول point ان sensory receptors in the jerboa's ear receive information which is the sound of the snake. سمعتها بودانها قوية جدا في السمع. sensory receptors in the ear also send messages through the network of nerves to the brain. كلمة network of nerves عادي صح؟ النتورك يعني شبكة من النيرفز، النيرفز عاملة زي شبكة كده، فهي بتبعت المسجز طبعا خلاص عن طريق النيرفز للإيه؟ للبرين.
بعد ما بعتت المسجز للبرين، البرين هيبعتها تاني زي ما هي كده؟ لا، قبل ما يبعتها لازم يعمل لها processing للمسج دي to alert the legs to move quickly. بعد ما عمل لها processing بتروح المسج to the Jerboa's leg to start to jump and hop away in zigzag path quickly عشان تهرب بسرعة من السنيك. وهنا نفس الكلام، بيقول لي ازاي البارتس بتاعت الجربوع بودي، اجزاء جسمه بيشتغلوا مع بعض ومع النيرف سيستم اللي فيه nerves وبرين علشان avoid the danger. طيب بصوا بقى the Jerboa's sharp sense of hearing اهي، اللي هي structural adaptation اللي فيه، والstrong legs برضو دي structural adaptation فيه، والاتنين دول ears والlegs دول عبارة عن body parts اللي استخدمهم عشان قدر يعمل بيهم jumping work together مع nervous system اللي فيها nerves و brains to help to survive helps it to survive. كل دول اشتغلوا مع بعض. ال ears بتاعته البادي parts بتاعته من ears وlegs والstrong sense وكمان sense of hearing والnervous system. التلاتة دول كلهم اشتغلوا مع بعض علشان يقدر انه ايه يسرفايف، يعيش ويهرب من السنيك. طيب هنا بقى بيقول لي ايه؟ بيقول لي the whole response process of the jerboa running away from danger occurred in less than 1 second. يعني الفترة كلها بتاعت من ساعة ما الجربوة سمعت صوت السنيك لحد ما نطت، حصل كل ده في ايه؟ in less than 1 second. هي سمعت الصوت من هنا، ما عادتش تستنى دقيقة 2 3 عشان تنط، لا هي نطت على طول. أول ما سمعت صوت السنيك نطت على طول في أقل من ثانية. صح ولا لا؟ صح. ال time taken by the jerboa to react، الوقت اللي أخدته الجربوة علشان تتفاعل وتنط وتهرب من ال danger بيبقى اسمه the reaction time. اسمه ده ايه؟ reaction time، يعني وقت رد الفعل. reaction رد فعلها. رد فعلها ده أخدته في وقت قد ايه؟ هو التايم أخدته في وقت قد ايه؟ less than 1 second. less than 1 second. تاني يبقى the time الوقت that is taken by Jerboa to react to danger علشان يتفاعل للخطر، الوقت اللي خدته ده اللي هو less than 1 second ده is known as ايه؟ معروف بأنهي كلمة؟ معروف بكلمة the reaction time اللي هو وقت رد فعلها، والوقت ده بيكون قليل جدا، أقل من ثانية less than 1 second. أهي reaction time is the time taken by a living organism's body to react to stimuli أو information عشان يتفاعل ل information من حواليه such as danger. مثلا إيه؟ قلنا the whole response process بتاع الجربوع hopping away occurred in less than 1 second. وزي إيه كمان moving my hand quickly when touching the spines of Barbary fig. لو أنا مسكت الشوك بتاع البربري فيج هشيل ايدي منه بسرعة في لمح البصر في أقل من 1 second. الوقت ده اللي أنا أخدته من ساعة ما مسكت الشوك لحد ما شلت إيدي، الوقت ده أو التايم ده بيبقى اسمه reaction time. طيب خلوا بالكم بقى في حاجة تانية اسمها reflex. reflex عبارة عن إيه؟ هي عبارة عن messages. خلاص، اسمها reflexes. بيكونوا so fast، رسالات سريعة جدا that you cannot realize it such as moving your hand away when touching a very hot cup of tea. أنا مسكت كوباية شاي سخنة شلت إيدي بسرعة جدا. الحركة دي بتاعت إن أنا حركت إيدي بسرعة اسمها reflex. هتقولي طب إيه الفرق ما بينها وما بين ال reaction time؟ لا، في فرق طبعا ما بينها وما بين الرياكشن تايم، لان الريفلكس هي المسجز اللي بتكون سريعه جدا اللي بتخلي ايدي تبعد بسرعه، لكن الرياكشن تايم هو التايم الوقت اللي انا اخدته علشان اشيل ايدي بسرعه. خلاص، يبقى لما يقول لي the messages which are so fast، خلاص دي اسمها ريفلكس. اسمها ايه؟ ريفلكس. حاجه بتحصل وانا مش واخده بالي غصب عني، بسرعه كده بلاقي ايدي اتشالت من غير ما اقول ايدي شيلي ابعدي. فاهميني ازاي؟ دي اسمها ريفلكس. الفاست مسجز
fast messages. إنما لما يقول لي time الوقت اللي اتاخد عشان جسمي react، هو بيبقى time قصير برضه less than 1 second، بس هو التوقيت اللي أخدته من ساعة ما مسكت الهوت كوب اوف تي وشلت إيدي ده اسمه the reaction time. خلاص عرفنا الفرق ما بين كلمة reflex وكلمة reaction time. طيب في نوع تاني من المسجز خلاص غير الفاست مسجز دي اللي هي اسمها reflexes. في نوع من المسجز بيكون sent automatically يعني automatically معروفة ان هي automatic، يعني من غير ما انا يكون لي دخل فيها. زي ايه؟ some messages are sent from into the brain، يعني من وإلى البرين المخ automatically like the signal to breathe يعني التنفس. انا طول ما انا قاعدة، طول ما انا نايمة، طول ما انا صاحية، طول ما انا ماشية انا بتنفس. التنفس ده بيحصل اوتوماتيك بيحصل لوحده اوتوماتيكلي، يعني مش لازم مثلا امسك حاجة او اعمل حاجة او اسمع حاجة معينة علشان المسجز دي تحصل او توصل للبرين. تمام؟ لا، هي بتوصل اوتوماتيكلي. خلاص زي مين؟ زي breathing، the signals of breathing زي التنفس. خلاص وعرفنا خلاص ان moving my hand away quickly ده بيبقى اسمه reflex. إنما when touching a very hot cup of coffee، لكن إن هي تحصل in less than 1 second ده اللي بيبقى اسمه إيه؟ reaction time، الوقت اللي أخدته عشان أشيل إيدي. بس كده احنا خلصنا الشرح بتاع اللسن. ممكن نحل شوية أسئلة علشان نلم الدنيا ونعرف إن احنا فهمنا الإيه؟ الدرس كويس. بيقول لي complete a desert rodent that has a small body large ears and long hind legs. مين ده؟ الإيجيبشن جربوع، برافو عليك. Number 2 the Egyptian Jerboa lives in the ايه؟ قلنا إن هو بيعيش فين؟ بيعيش في الصحراء in the desert. برافو. Number 3 the time taken by organism body to respond to different stimuli is called الوقت اللي أخده الجسم عشان يرسبوند يتفاعل اسمه the reaction time. برافو. When the Egyptian Jerboa is in danger, it starts to run away. This action occurred in very short time called حصل في وقت قصير جدا، بس هو بيسألني عن التايم ده اسمه ايه؟ reaction time. برافو. السؤال اللي بعديه large ears of the Jerboa helps it to hear sound of the snake is considered أنهي نوع من أنواع الادابتيشن؟ large ears بتاعة الجربوة. خلاص طبعا دي معروفة إن هي structural adaptation. السؤال اللي بعده the Jerboa's feet are covered with ايه؟ الفيت قلنا بتبقى covered with hair شعر which is considered a adaptation برضه structural adaptation. طيب الهوبينج النط بتاع الإيجيبشن جربوع in zigzag pattern نوع من أنواع أنهي adaptation؟ الهوبينج behavioral adaptation. السؤال اللي بعده the Egyptian Jerboa and Finnic fox. فاكرين الفينيك فوكس كان عنده برضو large ears. both have excellent sense of hearing. الاثنين sense of hearing بتاعهم قوي جدا. السؤال اللي بعده when the Egyptian Jerboa feels danger لما بيحس بالdanger the brain send messages to the legs through قلنا مين الموصلات اللي بيوصل من وإلى the brain messages من وإلى the brain هو مين the nerves. messages sent by the nervous system خلاص بيكلمني عن messages that are open so fast. هو عايز ايه اسم الفاست messages دي that you do not think about them are called ايه reflexes. برافو عليك عشان دول الفاست messages. بيقول لي give reason for ليه الإيجيبشن جربوع can jump long distances. دي احنا خلاص عرفناها وشفناها بالفيديو صح؟ ليه بيقدر ينط مسافات طويلة؟ علشان it has long hind legs that help it to jump for long distances. تاني give reason the presence of hair in the jerboa's feet and toes. ليه الهير موجودة في الفيت والتوز؟ علشان دي اللي بتساعد the jerboa to ايه to grip the sand when it jumps. The Jerboa's ears play important role in its survival. ليه؟ لأن ears بتاعته مش بس كبيرة هي كمان sensitive. It has large and sensitive ears which helps it to detect the quiet sounds. زي sounds of a snake. The Egyptian Jerboa jumps quickly when it senses danger. ليه بينط بسرعة؟ To protect itself by escaping quickly from danger.
السؤال اللي بعده بيقول لي what happens if هيحصل ايه لو the Egyptian Jerboa hears a snake moving towards it. لو هو سمع صوت snake جاية جنبه هيعمل ايه؟ ها what will happen؟ هيفضل واقف في مكانه؟ لا طبعا، بسرعة in less than 1 second هنلاقي الجربوع عملت ايه؟ hopping quickly in zigzag pattern so it can escape from danger. يبقى it will hop quickly in zigzag pattern to escape from danger. What happens if هيحصل ايه لو your hands touch the spines of the Berber pig؟ أول ما امسك الشوك بتاع البربر pig ايه اللي هيحصل؟ بسرعة هلاقي ايه؟ نفسي شلت ايدي in less than 1 second. My hand will move away quickly from the spines in less than 1 second. What happens if the Jerboa doesn't have an ear that is sensitive to sound؟ لو هو ما عندوش ears sensitive للsound ايه اللي هيحصل؟ مش هيقدر يسمع صوت السنيك، وبالتالي لو السنيك جت جنبه هتاكله ومش هيقدر يهرب منها، صح ولا لا؟ It will not be able to listen to the sound of the predators زي السنيك and can't escape from them and die. ومش هيقدر يعمل survival أو adaptation لأن كانت ears بتاعته sensitive to sound. دي كانت نوع من أنواع structural ايه؟ adaptation. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهاردة. Thank you for watching وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو اللي جاي. باي باي.